قصيدة بوصلة تائهة، شعر علاء نعيم الغول. لا شيء غير البحر، هذا المختفي بيني وبينك، شاطئه أنا وأنت، وذي الأغاني الحزن والفرح المدجن كالطيور. وغربتي تزداد حين يذوب ملح الرمل في قدمي، أمشي حافيا في الماء في زبد يدغدغ جلدي المشدودة، مثل طبول من عبروا البحيرات القديمة كي يموتوا ثائرين وهاربين. أرى بعيدا آخر البحر المريب، وخلفه لابد أنت هناك، فاتخذ الفنار الأبيض النائي مكانا نلتقي في ظله ليلا، لنكمل رحلة أخرى لنا كالفاتحين وكالغزاة. ولا تخاف الاتساع أمامنا، هي فرصة لنرى الحقيقة واحتمالات الحياة على ضفاف الحب. ما عيناك إلا مرفأ ونهاية للبحث عني في مرافئ لم تعد لي بوصلات القلب. فيك نهايتي وبدايتي، وعلى يديك نقوش أسماء الأخيرة، ليس يعرفها سواك ولست أرغب في سواك. وكيف ضاق الأمس بي من غير صوتك، أي هذا الحب سجل في قوائمك الطويلة، كم أنا أحتاجها.